بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا نواصل معكم مع سلسلة تمارين في الإلكتروتقني فوندامونتال 1. اليوم رانا مع السيركوي مونوفازي مع التمرين التاسع. التمرين التاسع هو تمرين بسيط جدا، فيه برك سيرتان نوسيون دو باز حابينكم تفهموهم وتعلموهم. وهذه التمارين كلها إلى هنا رانا في مقدمة فقط، راني نحاول نرسخ في نوسيون دو باز. بإذن الله من التمرين ربما العشرة ولا الحداش باش ندخلوا في تمارين يعني عندها علاقة مع الواقع وعندها علاقة مع الاندستري، ولكن تلك التمارين تحتاج بعض المكتسبات تكون اكتسبتها عن طريق تمارين من النوع هذا اللي هي يعني نظرية فقط، ولكن ترسخ عندك كيفاش تحسب كيفاش تحسب لا بيسونس اكتيف، كيفاش تحسب لا بيسونس رياكتيف وهكذا. المهم التمرين تاع اليوم عندي سيركوي شهير معروف، سيركوي RLC، فيه ريزيستانس، اندكتونس، كاباسيتونس، كوندنساتور اون سيري، والمطلوب هو ديترميني لامبيدونس كومبلكس دو سيركوي. دونك عندي 3 امبيدونس اون سيري. لامبيدونس كومبلكس راح تساوي ZR بلس ZL بلس ZC. ZR هي R، ZL هي GL أوميغا، و ZC هي موان G 1 sur C أوميغا. دونك تحط لابارتي ريال وحدها زائد G الأوميغا موان 1 sur C أوميغا، ونقدروا نكتبوا هادو لا فورم R plus GX tel que X تساوي الأوميغا moins 1 sur C oméga. La partie réelle c'est la résistance, ou la partie imaginaire نسموها la réactance. هذا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني exprimer la puissance active, la puissance réactive, la puissance apparente en fonction du courant I. إذن la puissance active هي la tension U هذه fois le courant I cosinus phi. La puissance réactive هي la tension fois le courant sinus phi. La puissance apparente c'est un vecteur اللي هو P plus GQ، ولا حبيت لو موديل نتاعو. دونك كي دير تري انا سي نومبر كومبلكس، كي ما ديرش لو تري سي لو موديل سي لا راسين دو P au carré plus Q au carré، ويساوي أيضا V عفوا U، بس حنا نخدمو ب U الخطرة هادي نخدمو ب U fois I. À la résonance, la tension et le courant sont en phase. شحال لازم تكون Q؟ إذن باش تكون U I en phase لازم لو ديفازاج يساوي الصفر. باختصار لازم لو ديفازاج يساوي الصفر. إذن لازم لازم لو كوس في يساوي الواحد. صح، كوسينوس في تاع لو نوم كومبلكس هذا باش تفهموني مليح اللي ماهوش فاهم. زاد نتاعنا أنا كتبتها لكم R بلس GX هكذا. إذن واش راح تساوي لو كوس في؟ هو لا بارتي ريال هكذا على من؟ على لامبيدونس، على الموديل تاع لامبيدونس. عجل هذا سي نومبر كومبلكس. دونك واش راح تساوي؟ راح تساوي على لا راسين تاع R au carré بلس X au carré. صح، أشفاو على هذه. دوك نجو ليها، نروحو للأستاذ. تبعون قلنا باللي لازم كوس في يساوي الواحد، دونك R على لا راسين تاع R au carré بلس X au carré هذا يساوي الواحد. إذا لازم واش لازم R تكون تساوي لا راسين تاع R au carré بلس X au carré.
واضح جدا بلي لازم إكس يساوي صفر. لازم إكس يساوي صفر، لأنه لما إكس يساوي صفر تولي آر تساوي لا راسين تاع آر وكاري. وشي هذا صحيح. آر تساوي آر. إكس تساوي الصفر واش معناها؟ معناها آل أوميغا ناقص 1 سور سي أوميغا هي اللي تساوي الصفر. إذا شي هذا وين يدينا؟ عفوا شي هذا وين يدينا؟ يدينا وين؟ يدينا أنه آل أوميغا تساوي 1 سور سي أوميغا. صح، أنا بعدت شوية على الجواب. هو يحتاج كيو ماذا تساوي؟ كيو مادام إكس تساوي الصفر يستلزم أنه كيو اللي من المفروض تساوي إكس إي كاري. دونك هذه تساوي الصفر، إذا هذه تساوي الصفر. إذا à la résonance كاينة لا كونسوماسيون غير دو لا بيسونس أكتيف. لا رياكتونس تساوي الصفر على ريزونانس، هذه أول معلومة لازم تستفادوا منها. على ريزونانس لا رياكتونس معناها إكس لا بارتي إيماجينير دو لامبيدونس تروح للصفر. ثانيتها ما كاش لا كونسوماسيون دو لا بيسونس أكتيف، دونك كيو إيت إيكال à زيرو. و لا بيسونس أبارونت اس تولي تساوي بي، هي تولي نفسها لا بيسونس أكتيف. وعلاه؟ لأنه هي بي بلس جي كيو، وهذه تروح للصفر. إذا على ريزونانس لا بيسونس أبارونت هي نفسها لا بيسونس أكتيف. لا بيسونس رياكتيف تساوي الصفر، لا رياكتونس تساوي الصفر. اي لو كورون إلى طونسيون يكونوا اون فاز، معناه لو كوس في يساوي الواحد، معناه في تساوي الصفر. وأيضا لا بيسونس تكون ماكس، لا بيسونس تكون أو ماكسيموم. هذه بالنسبة للسؤال. كنا حلينا هذا. الآن قال لك اون ديدوير لا فريكونس دو ريزونانس، معناها ما هي لا فريكونس اللي تعطي لي لا ريزونانس. هنا نحتاج هذه العبارة اللي كنت خرجتها. قلت لكم أنا تجاوزت الحل قليلا، تسرعت شوية وتجاوزت الحل قليلا. نجو الآن نروحوا الباجة واحدة أخرى باش نحلوا هذا لا فريكونس. ال أوميغا تساوي 1 سور سي أوميغا، و أوميغا هي تساوي 2 بي اف. على ريزونانس إخواني، على ريزونانس سموها أوميغا زيرو. لا فريكونس تعطي لا ريزونانس سموها أوميغا زيرو، أوميغا زيرو، وهذه سموها في زيرو أو أوميغا ار كيف تحبوا. إذا أنا لو كان نخرج أوميغا زيرو دونك خرج اف زيرو، دونك أنا نروح نخرج أوميغا زيرو فقط. ينفع عندك أوميغا زيرو تقدر تجيب اف زيرو اللي تساوي أوميغا زيرو سور 2 بي. هنكتبها لكم هنا، أوميغا زيرو اف زيرو راح تساوي أوميغا زيرو سور 2 بي. دونك أنا راح نقلب على أوميغا زيرو. الآن واش ندير؟ ندي أوميغا من هنا تولي ال تساوي 1 سور سي أوميغا زيرو أو كاري. هذا واش يستلزم بلي ال فوا سي أوميغا زيرو أو كاري تساوي الواحد. علاش؟ لأنه هذا في هذا يساوي هذا في هذا، دونك هذه راهي على واحد. دونك ال سي أوميغا أو كاري تساوي واحد في واحد هي الواحد. دونك أوميغا زيرو أو كاري راح تساوي 1 سور ال سي. دونك يستلزم بلي أوميغا زيرو تساوي لا راسين دو 1 سور ال عفوا ال سي. دونك اف زيرو راح تساوي 1 سور 2 بي لا راسين دو 1 سور ال سي. هذه هي لا فريكونس دو ريزونانس. إلى هنا وصلنا إلى نهاية هذا التمرين. إلى تمرين آخر إن شاء الله. أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.